Joyeux anniversaire. يا حبيبي، أنا كل عام وانت بخير حبيبتي، عمري، كل شيء عندي في الدنيا. بديكم كاع ما وديت روحك، بديكم ما وديت كاع روحك. ما نموت عليك. ادملاح وعدك. يطول في عمرك ان شاء الله. ربي يحفظكم، ها كل عام وانتي بخير الزرقاء، ها ربي يطولنا في عمرك. هذه حاجة من تغلي عليك، ربي يحفظك يا ولدي، دق حاجة من تغلي عليك. راني هنايا، راني هنايا. انت مال هذا؟ تغلي عليك تيا. مالك شغلك تهضر كلي انت شريت ال cadeau لا، وانت لا، ما لا، شريت لا. والو. اسكت اسكت. لا، انت حتى حاجة من تغلي عليك، لازم هذاك الشامبو تاع مانو والله لا هي شريتها، ما شريتها، انا ما عليا غير جيت وصاي جيت تاكل حلوة. عرفت جبتي لي يا بنتي نحلها دروك ولا تنفع. خليه دروك باش تعرفي بلي انا جبت لك دروك. ال cadeau. يا ولدي. هذاك الشامبو اسمه Dermanorm. يحفظك ويسترك. هاني نقول والله لا بغيت نقول لك شعرك على رطب هكا وكاع ما تقوليليش، وانا شعري مسكين كاع راه فيها. شباب بزاف، انا راني نديرها تعرفي رطب باش شعري يقلع التحلية. هذاك شعرك اللي يكون مقرد تاني، شت ما شعرك تي شوية مقرد. صح. مليح هذا والله. فك مع gel douche بنتي. وصابون. جابت لك ال cadeau. كي راكي النابطه، راكي مليحة؟ ما خصني والو الحمد لله، تحيا يا الناقة بنتي تغيري كاع هكا. راعي راعي. عرفتها بلي غادي تشنفي عليا. شوفي، جبت لاختي Dermanorm، هاكي غسلي بيه ورحمي عليا. كنت حاسه. تقولي اختي ما تبغينيش. Dermanorm هذا هو اللي كنت نحوس عليه والله. ماما، كي راكي؟ ايه. معايا؟ فلوسي. لاباس؟ او روح قول معانا قا. ها كنت خدام. ومالك كاع مسخ كاع كيما هاك؟ هاني انا خدام. ايه، كان يخدم صاي دخل الخدمة، هي مليح. هاك هذا. هو يهنيك شوية. الصابون اللي كده تغسل بيدي، ها شوف. هذا غسل بيه ورد عليا. داك نغسل دير غير قطرة. الزرق شنو ناكلو هيك؟ هما كي الزرقاء ولا ضربتيني. هذه ساعة. خليني انا نعطيك. هذه ساعة قلت لك. يدها طويلة. بغيت جد عاودي جد، انتوما تبغوا جد. ها وراجلك عندي مربيه، والله ما مربي. اما الطاسه تاعي ديك الغز والراي والحبل. لا، هو راكي رايحة. انا لا الحبة. انت يغسل جاتر بديك. لا لا، ما عين تغسلهم بنتك، جيجي وطاينا نرفد وانا نعطم. هاكي رايحة تسبقيني زعما. عباتي راهم يقارعوا فيا. سوا لا Dermanorm نزيد نقلش والله نغسل بيه دروك. Alors مع Dermanorm رايحين تتهنوا بزاف من المشاكل اللي تعانوا منها من شعركم، ورايحين تحموا شعركم من القشرة وتقصف الشعر. ننصحكم ب Dermanorm.